من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. علي أكبر سورة سيرة
Bapak Jawara, nai jawaan tunjuk berasal berpuri jawaan